عالسلامة، مرحبا بكم في قناة عائلة فاطمة ومنظر. كما تشوفوا اليوم باش نجيب لكم فكرة مشروع تدخلكم الملايين لدياركم. هنا الفيديو متاعنا ياسر ساهل. كما تشوفوا عنا ليمون هذوما سيليكون وسبق وريتهم في فيديو سابق. نخليكم رابط الفيديو في صندوق الوصف. كما تشوفوا عنا ليمون متاع الورد ومتاع الريشة ومتاع التخرج، وكيف كيف عنا ذي كيما التاج بالورد معمول، وعنا الورقة. باش نبداو بالمول الاولاني اللي هو المول الريشة. عنا لهنا عجينة السكر متاعنا البيضة، نخدموها شوية باليد باش تطرى، ومن بعد باش نزيدوها طايلاز اللي هو CMC. كما تشوفوا CMC هذا نزيدو مغرفة صغيرة باش تحافظ لنا عجينة السكر على الشكل، وفي ساعات شي حلنا وتبقى لنا مدة أطول باش نستعملوها في الليغاتو والحلول متاعنا. نخدموه باليد بالكدا بالكدا لتتجانس العجينة متاعنا. من بعد نزيدو مغرفة صغيرة كما تشوفوا ماهيش برشا من الطايلاز اللي هو CMC اللي نستعملوه زادا في تخدير العصير. لهنا نخدم بالكدا العجينة متاعي باش يتجانسوا. نخليكم زادا في صندوق الوصف الفيديو زادا اللي خدمنا به الورود، كيف كيف تنجموا تحتاجوه في الفيديو هذا. لهنا فكرة المشروع متاعنا ياسر بسيطة من الدار، بكمية صغيرة تنجم تربح بها برشا فلوس. لهنا عنا العجينة السكر متاعنا سي كملنا خدمناها، وباش نبدو نشكلو فيها لازمنا ديما نغطيوها باش ما تيبسش. كيما حكيت لكم مشروع ياسر خفيف وما يطلبش برشا راس مال كبير. تبدا عندك ليمون وعجينة السكر وتبيعوا البواط بريسك ب5000 البواط، ما فيهش حتى 15 كعبة ولا أقل. نوريكم في آخر الفيديو قلت شنو البواط تعبيوها. لهني نحاول نشكل الريشة متاعي في الليمون سيليكون، ديما نحط على بلان دي ترافاي باش يساعدني. ولهنا عندي الأداة هذيك، ماذا بكم تستعملوش لا سكينة لا أداة حادة لا حتى شيء، خاطر ترجح لكم القالب متاعكم مول سيليكون تاع الريشة وتهلكهولكم. لازمكم تستعملوا الأدوات هذيك متاع عجينة السكر، سبقت وريتهم لكم في فيديو وحده كيفاش تنجموا تستعملوه. لهني نحاول ديما نعمل على الأطراف وندخل العجينة متاعي بالكدا في وسط القالب. بالطريقة ذيك، ونحاول كان ثم فراغ نعبي الفراغ. نحاول ندخل عجينة السكر في الريشة، ونسمح الشكل متاعها بالكدا. هنا ديما قبل ما نختم الموديل متاعي ديما نخدم عجينة السكر في يدي بالكدا. نجمو الموديل هذايا تخدموه زادا بالشوكولاتة. تو نهبط لكم فيديو قادم ان شاء الله نوريكم كيفاش تخدموا بالشوكولاتة. ديما نستعمل الأداة المذببة باش ندخل في الأحراف. كان وصلتوا لهنا ما تنسوش تعملوا اشتراك في قناة عائلة فاطمة ومنظر وجيم للفيديو. لهنا ديما نحي الزايد ما خليهوش، وطاكي كملنا الاشكال نتاعنا باش نوريكم كيفاش الشكل نتاعها ياسر مزيان. لهنا ماهيش عاطيه منظر طاب، نوريكم من بعد شنو باش نعمل لها باش يظهر منظرها والتفاصيل الصغيره اللي فيها. لهنا باش نحي الريشه الصغيره، وعجينة السكر كما حكيت لكم تتباع، ماذا بكم تاخذوا نوعية باهية. لهنا عندي ناكري ولا الملمع الذهبي. انا مانيش شاريه البرودوي اللي يتحل فيه، جوست نحط قطره ماء ونحلو ونختم. ولا تنجموا تحبوا تبدا فيه ريحه مزيانه تحطوا روح الورد. هنا نعمل على الاطراف في وسط الريشه.
لهنا ذا الموديل متاع التخرج. كيف قبل ما نخدم العجينة متاعي ونحطها في المول لازمني نخدمها بالكدا في اليد باش طوعني في الخدمة، خاطر ما تنساوش اللي زدناها CMC، ونحطوها ديما في ساشي بلاستيك ما نخليوهاش لبرا. كان باش نخليوها لبرا بالوقت نخدموها ما نخليوهاش مدة طويلة خاطر تيبسلنا وما نجموش نشكلوها من بعد. لهني باش نحاول نزين بالدوري كيف باش يعطيلي منظر وشكل مزيان. لهني باش نعمل القبعة وكيف باش نحدد الشكل متاعها بالنكخي. لهني نستعمل هذا ستيلو باش يدخل لي الاحراف متاع عجينة السكر في لي ديتاي اللي تبدا صغيرة، ونستوي العجينة متاعي ومن بعد تطلع لي في الشكل هذا. لهني باش نعمل القفاه متاع الطربوشة كيف بالنكخي. وانتم عجينة السكر تلونوها كيف ما تحبوا، تنجموا زادا تحطوا عجينة سكر تبدا جاهزة في الروج اي لون بلو، ما المكتر في البلان والنوار. من بعد نوريكم في النوار كيفاش باش نخدموها. وهذه نخليوها بمدة ليلة كاملة باش تشيح، ما نخبيوهاش هي مازال خضرة، نبيتوها ليلة كاملة في الهواء ماذا بيكم باش تشيح ومن بعد تعبيوها وتبيعوها. والباكي متاع من بعد نوريهولكم تاع عجينة السكر بعد ما نكملوا نحضروا الاشكال اللي خدمناها هذيك. الباكي متاعها ب5 دينارات تونسية، ولومبالاج زادا ماهوش غالي ب150 ملي هكا، هاو لومبالاج متاعها يتشرى. تنجموا زادا تعملوا اضافة اخرى، تكتبوا كان عندكم اسم المنتوجات متاعكم، تكتبوا التاريخ اللي صنعتوا فيه، تاريخ كيف متاع عجينة السكر، كل المعلومات تحطوها بالامبريمون، تطبعوهم اوراق وتحطوهم تلصقوهم. لهنا باش نعمل كيف اشكال متاع وردة، تنجموا تزينوهم تنجموا تخليوهم سامبل. لهنا عندي عجينة السكر اللي هي حمراء، زدتها شوية ابيض وخدمت بها، فتحت الروج اللي عندي ولا افتح شوية وخدمت به الاشكال كما تشوفوا. كيف حتى كي تحبوا تبيعوا المنتوجات نتاعكم تنجموا زادا تهبطوا على الموقع التواصل الاجتماعي، تكتبوا زادا السوم وتاريخ الصنع وتكتبوا فين تسكنوا ورقم الهاتف، وتنجموا كيكا تخرج لكم السلعة متاعكم. هناك باش كمل الاشكال متاع الورود، مش تاع الورود متاع لي بابيون. القرابت كما تشوفوا طريقة سهلة وماهيش صعيبة. كما تشوفوا نجمو نخلطوا ما بين الروز والبلون، اما ديما تحاولوا تهبطوا بالكدا عجينة السكر ما تخلوهاش طالعة. ديجا متوفرين هذوك الاداءات نتاع صناعة عجينة السكر ماهمش غالي، الباكي خديته ب2000 وحاجة، ما وقتها عزيزة عاملة في برومو، شاري انا ديجا عندي واحد قديم زاد كيف السم نتاعو ماهوش غالي. هنا كيف باش نعمل الاوراق بالطبيعة نعرفهم اللي هما خضر ولا عطينا عصفورية ولا خضر، باش نهبطوهم بالكدا في الشكل باش يعطينا القالب الشكل متاع الورقة، من بعد نزينوه بالنكخيط نوريكم في اخر الفيديو. كيف الريشة كما تشوفوا زيناها بالنكخي والقبعة باش تعطينا المنظر متاعها المزيان. كان باش نخليهم هكاكا ماهوش باش يعطي لون مزيان. هنا عندي شكل اخر متاع ورقة، باش نكمل لكم شكل ثالث. كما تلاحظوا الشكل ياسر بسيط والخدمة متاعو ياسر بسيطة. نجمو زادا الموديلات هذوما تستعملوهم بالشوكولاتة كيف ما حكينا، اما الشوكولاتة تذوبوها وتخليوها دافية ماهيش سخونة وماهيش باردة باش يطلع لكم الشكل مزيان. لهنا باش نزينها بالنكخي باش تعطيني منظر ولقة في الورقة متاعي. الأوراق هذوما تنجمو تزينو بهم لي غاتو لي سيجار برشا حاجات، زادا صابلي بريستيج برشا اشكال.
عنا الشكل هذا زادا كيما الوردة، كيما نشوفوا الشكل متاعو. يعني ديما نستعمل استيلو هذاك يساعدني وما يجرحليش الموديل متاعي. كان حسيت العجينة ناقصة كيما تشوفوا نزيد شوية عجينة من عجينة السكر بالطبيعة. يعني كيما تشوفوا الشكل ياسر مزيان باش يعطيه لمعة كيف باش نزيدو بعديكا النكخي. لهنا باش نوريكم كيف بعجينة السكر كيفاش باش نعمل الريشة، ومن بعد باش نعمل القبعة تاع التخرج. ماذا بكم كي تلبسوا قاع في النوار خاطر يمسخلكم اليدين. ماذا بكم كان باش تخدموا الوان اخرى تخدموا الكحل ديما اخر حاجه خاطر باش يمسخلكم لي مول نتاعكم، خاطر الكولير نوار في برشا اصبغه. ماذا بكم ديما تخليوه اخر حاجه. لهنا باش يعطينا كيف لمعه باش نخدمو بالنكخي الحرف نتاعو، وسط الريشه كيف باش تعطي منظر. كيما تلاحظوا خدمتها ياسر سهلة وما تعبش برشا. هنا باش نعمل الموديل كيف تاع التخرج. ديما نحاول نعبي الكوانيت اللي نحسها صعيبة وما ننزلش برشا على القالب متاعي باش ما يتقطعش. في نفس الوقت لازمنا نسيسو على العجينة باش تعطي منظر مزيان. هذه الباكي اللي حكيت لكم عليها السم متاعها 150 مليم، وكي باش تتعبى اكيد السم متاعها باش يولي 5000. مشروع ياسر مربح كما تشوفوا الباكيه هذيك تتباع ب5000. وماهوش مكلف برشا ينجم يدخلكم برشا فلوس كان تعرفوا كيفاش تسوقوا المنتوج متاعكم. تنجموا زاده تعملوا ورود اخرى، موديلات تبدا صغيره ولا موديلات تبدا كبيره انتما، وكان تحبوا تخدموا بالسيليكون ولا تخدموا بيديكم. لهنا وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنسوش الاشتراك في قناة عائلة فاطمة ومنظر وجيم للفيديو. كان عندكم اقتراحات نجموا تكتبوا لي في لي بوست ولا في صندوق في لي كومنتير. هكا ما بقى لي كان نقول لكم في الامان وانتظروني في فيديو قادم. باي.